ولك يا اهلين بام حسام، خدي حطي هاي المخده ورا ظهرك اريح لك. والله والله مشتاقت لك ومشتاقه لحديثك وصبحياتك وعاداتك وكلماتك. اتآمني بالله وما الك علي يمين، اي يمين يشوفني عم جيب سيرتك يمين، بالخير مو بالشر. ايه بالعظيم، الله لا يحرمني من جمعتك، قولي امين. ايه بقى هاتي لشوف، خبريني كيفك، كيف عائلتك، جوزك واولادك، بنتك رفيقة بنتي ان شاء الله بخير، امورها ميسرة. بوسوا ايدك كلهم وبيتشكروا فيكي، امورهم تمام والحمد لله، يرضى عليهم وعليكي. اما بنتي شو بدي احكي لك، صبية وست البنات، ناعمة مؤدبة وست الستات، جمالها طبيعي وخلاب، العرسان طوابير على الباب، فيها تهذيب الحجاب وادب الطلاب، مفرفشة ومنعنشة مثل الجلاب. لك وبنتك سوزان شو اخبارها؟ يي يي ولك شو بدي خبرك لخبرك عن سوزان، ولك كل ادب عندها الوان، الجمال إلها عنوان، مرضية وطيبة مثل الحلوان، وبتعاونك بالبيت. لك بيكون البيت ماشي، بتمسك بايدها ممسحة وثلاث فراشي، ارض وغباير والسقوف، بتحط موسيقى على الفلاشة وبتهزهز مثل الفراشة. ست بيت وطباخة لو بتدوقي من تحت ايدها المحاشي. والعرسان، اخ على العرسان، الله وكيلك عم نحكش على الماشي. ولك ما في عرسان، ما في ولا عريس علينا لافي، الله وكيلك كلهم جافي. اخ خدوني على المشافي. لا تشكيلي ببكيلك، ولك يرحم ايام جيلي وجيلك، مشيبتني وهالكتني الله وكيلك، بتقعد قدامي على الكنبايه مثل ما انا قاعده ما قبيلك، غنيلي تغنيلك، فيني اطلب منها طلب يا ويلك ويا سواد ليلك، ما بتطرف لها عين ولا بتقبل اسألها لوين، ومقضيتها على التليفون من التنين للتنين. ولك خلص اسكتي اسكتي ارجوكي، لا عاد تفتقي لي جروحاتي. الله وكيلك هالسوزان ملبصه بتختها تلبيس، اذا قلت بيض بيطلع معها مخبص تخبيص، تقولي راكبه بليس، سلالة مثل ابو بريس، بالشكاره والحيوانه ما بدها توصايه لا توصي حريص، بالحكي ما في عندها اسلوب واخلاق ما في منوب، بيحكي مع الشاب مرة من هون وبيتوب، مقضيتها على اللابتوب، بالشتي قال برد تعبانة وبالصيف ما بتمشي بالشوب، مفكرت لي حالها فاشونيستا حسناء وهي العماتة يا دوب بتنبصر وبتنطس يا دوب. اي بيني وبينك بنتي شوي مقبولة، اي بس بنتك مو معقولة، اصلا بيناتنا هي اللي نزعت بنتي وغير هالحكي لا تقولي. شو يا قلبي؟ ايه ولك بنتك اللي بلا ترباية وزيادة عليها شقفة لفاية، بنتي جنب بنتك جوهرة، بنتك مثل الصرماية. لك ايه حاجة بقى على اساس بنتك نفرتيتي، ايه شعرها مزيت تزييت وانفها بيتزفت تسفيت، واذا قامت ترقص مثل الحيط اللي ملفوف بالشريط، واذا اجت بدها تحكي بينطبق عليها المثل تبع يا ريتك وما حكيت. خليني ساكتة. ولك سدي لبوزك سدي ولسانك لحلقك ضبي، ما بدي افضح اسرار ولا كسر الجار، فلا تجبريني وتتحدي. بنتك طالعة لأمها، ايه مو ملاقية حدا يلمها، من طيبه جوزك طفش ومن بعدك عاش وتهنى. ايه لا انتي زودتيها كتير، نازلة فيني صريخ جعير، جوزك غير السرير وطول الليل انتي ما عم توقفي شخير، بكمل الباقي ولا بضلني محضر خير؟ ولك طول عمرك مكيودة، معروف اصلك ومعيوبة، شو جاب شرشوحة مثلك إلى وحدة مثلي مهيوبة، يا حسودة. ايه حسودة زابطة على القافية. بدك قافية سلقي، رح اعدلك وانت نقي، يا وسخة ويا جربانة، يا سلالة ويا سهيانة، يا حفيانة ويا جوعانة، عالطبلة كنتي تدقي وسمعني احلى تحية لأم سوزان. ولك ام سوزان ما خلصت ردح، خلينا نكفي. ولك بكفي بكفي الردح بكره منكفي، لفي هالمنديل لفي وبالرقص يلا تحدي. الذين لم يروا ما رأيته في تلك الليلة. هطل المطر، قطعت الكهرباء، لم أعرف طريقي كي أذهب لآكل طنجرة قطرميز النوتيلا، مرطبان النوتيلا. كانت ليلة عصيبة. أخذت ملعقة صغيرة عوضا عن ملعقة كبيرة. تخيلوا أنني أكلت نوتيلا بالملعقة الصغيرة وليست الملعقة الكبيرة. آه على هذه القصة الحزينة.